في 5 دقائق راح نوجدوا هذا ال goûter البنين والسهل واللي راح يعجبكم بزاف بزاف. احتفظوا بهذه الوصفة، راح تحتاجوها في هذا الصيف مع الخرجات تاع البحر و les pique-niques. هو راح يكون ما بين ال pancakes وال beignets. تبعوا معايا الطريقة. في un récipient راح نحطوا حبه بيض، نزيدوا عليها 3 ملاعق سكريه، اما بني او السكر الابيض، نحركوهم مليح ونزيدوا كيس تاع سكر الفانيلا، 3 ملاعق نتاع الزيت ونحركو très très bien. من بعد نزيدوا علبة ياغورت طبيعي بدون سكر، ونزيدو الحليب تاعنا راح نسحقو 60 مليلتر حليب، واما بالملعقه راح يجيكم بين 6 الى 7 ملاعق اكل نتاع الحليب. نحركو très très bien. من بعد نزيدو 190 غرام نتاع فرينه نغربلوها مع كيس خميره الحلويات اللي راح يكون الوزن تاعها 10 غرام، نحركو بال fouet. وفي الاخير راح نضيفو 155 غرام نتاع pépites de chocolat، لكم الاختيار يا اما شوكولا سوداء ولا شوكولا نتاع الحليب، كل واحد والذوق تاعو. من بعد نفرغوا الخليط تاعنا في une poche à douille، ندهنو très bien المقله تاعنا ولا la crêpière بالزيت، ونبداو نديرو على شكل بانكيك كيما راكم تشوفوا. نطيبوهم على نار متوسطه حتى يطيبوا très bien من الجهة هذيك ونقلبوهم. في الاخر نقدروا نقدموهم ولا نرمدوهم في شوية سكر glace ولا السكر العادي الابيض ولا السكر cassonade. راح تتحصلوا على goûter بنين ساهل ويوجد بالخف. نقول لكم à la prochaine ان شاء الله avec nouvelle recette.